الماء في الطبيعة. تتساقط أشعة الشمس على المسطحات المائية لتحول الماء إلى بخار. يرتفع البخار في الهواء مكونا السحب. عند تصادم السحب بهواء بارد تحدث ما تسمى عملية التكثيف، فتتساقط الأمطار متخللة باطن الأرض. هنا لدينا الأمطار تخللت باطن الأرض، أي نزلت إلى جوف الأرض، مما يكون لدينا هنا المياه الجوفية. دعونا نقول مجددا، يوجد لدينا هنا البحار والأنهار. أشعة الشمس تسخن المياه الموجودة في البحار والأنهار، مما يؤدي إلى تبخر هذه المياه وتكوين الغيوم التي لاحقا حدثت بفعل التكاثف. هذه الغيوم المحملة بكمية كبيرة ووافرة من المياه تسقط هذه المياه كما نرى هنا على المسطحات المائية، وتجري المياه فوق الأرض، مما تكون لدينا المياه السطحية، وهذه التي تكلمنا عنها في الدرس السابق. لكن ماذا يحدث لو سقطت تلك الأنهار وتلك الأمطار وتخللت الشقوق والثقوب هنا وتسللت إلى جوف الأرض؟ ماذا سيحدث؟ سنجد تكون هنا لدينا تتكون المياه الجوفية. المياه الجوفية هنا انحصرت وتجمعت وكونت كما يشبه حوض من المياه يسمى حوض المياه الجوفية، مغذية المياه الجوفية والأنهار والبحار. هذا ما نسميه دورة الماء في الطبيعة. وهنا لدينا محاكاة لدورة المياه أو للسقوط والهطول الذي يحدث لاحقا المياه الجوفية. لدينا هنا الماء، الرمل والحصى. يعتبر الرمل والحصى منفذان للماء، لذا عند وضع كمية من الماء هنا فإن الماء يسقط من هنا، يتخلل تلك الثقوب والمسامات وينزل هنا إلى الطبقة الأخرى التي تتكون من الرمل والحصى والجبس والرمل مرة أخرى. يأتي الماء هنا ويتخلل الرمل والحصى لأنهما يعدان من المواد المنفذة للماء، ولكن يجد في طريقه هنا المادة الجبس كما نرى هنا. هذه المادة تعد غير منفذة للماء، مما يعني أن الماء سينزل من هنا وسيتم احتباسه في المنطقة هنا طبقة منفذة للماء وهنا طبقة غير منفذة للماء، مما يعني أن الماء سينحصر بتلك المنطقة. هذه المنطقة لاحقا ستسمى المياه الجوفية أو حوض المياه الجوفية. ولكن ما هي النفاذية وما هي المسامية؟ كما قلت قبل قليل، يوجد بعض المواد المنفذة للماء وبعض المواد غير المنفذة للماء. نفاذية التربة أو نفاذية المواد هي قدرتها على تمرير الماء والهواء من خلال مساماتها، أي نجد هنا لدينا أنه يوجد مسامات بين الصخور أو بين التربة، مما يسمح بمرور الماء من خلالها ويتخللها أيضا، فتسمى هذه المواد أو تصنف بأنها مواد منفذة للماء. ولكن يوجد لدينا مواد كمادة الجبس قبل قليل تكلمنا عنها. هذه المواد لا يوجد فيها مسامات، وبالتالي لا تنفذ الماء، لا تسمح بمرور الماء من خلالها، وتسمى مواد غير منفذة للماء. ولكن ما هي المسامات؟ المسامات هي الفراغات. هنا لدينا مجموعة من حبيبات الرمل، ويوجد لدينا هنا مجموعة من الفراغات كما هي هنا وهنا وهنا وهنا. هذه الفراغات هي التي تسمح بمرور الماء والهواء. إذن النفاذية هي قدرة المواد على تمرير الماء والهواء، والمسامية هي الفراغات الموجودة في الثقوب. فإذا كانت المواد ذات مسامية عالية
فهذا يعني أنها ستكون نفاذة للماء. هنا لدينا رسمة توضح تحديدا كيف تتكون المياه الجوفية. مياه الأمطار تسقط كما قلنا وتكون إما مياه سطحية أو مياه جوفية. نحن الآن بصدد التكلم عن المياه الجوفية فقط. عندما تسقط مياه الأمطار على سطح الأرض تواجه طبقة منفذة من الرمل والحصى، فتنفذ المياه وتنزل إلى الأسفل إلى الأسفل إلى الأسفل إلى حين أن تصطدم بطبقة غير منفذة للماء. هنا الطبقة غير المنفذة للماء، فتنحبس تلك المياه بين طبقة منفذة وطبقة غير منفذة مكونة ما يسمى بالخزان الجوفي. إذن الخزان الجوفي يتكون بين طبقة منفذة للماء وطبقة غير منفذة للماء، وهذا الخزان الجوفي يستخدم لاحقا بأغراض واستخدامات عديدة، ويعتبر من الماء النقي. لماذا؟ لأنه حينما نزل من الطبقة المنفذة فإن الشوائب تعلق في تلك المسامات أو تلك المواد، مما يؤدي إلى تنقيتها، ولكن ليست نقية 100%، يتم تنقيتها لاحقا، ولكن تعد ماء صالح للشرب في حال تنقيته لاحقا. كيف تتوزع الأحواض الجوفية في فلسطين؟ لدينا هنا 6 أحواض جوفية: حوض الجليل، الحوض الساحلي، الحوض الشمال الشرقي، الحوض الشرقي، الحوض الغربي، حوض النقب، ووادي عربة. هذا هو توزيع أحواض المياه الجوفية في فلسطين، هو فقط للاطلاع وليس للحفظ. المياه الجوفية أو أحواض المياه الجوفية موزعة من شمال فلسطين إلى شرقها، من شمالها إلى جنوبها. ولكن ما معنى حوض المياه الجوفية؟ هنا لدينا صورة تمثل حوض لمياه جوفية احتبست، ولكن تم الكشف عنها لاحقا. حوض المياه الجوفية هو خزان طبيعي للمياه الجوفية يحتوي على طبقة أو عدة طبقات مائية متصلة مع بعضها البعض، أي أن لدينا هنا تجمع للمياه الجوفية إما أن يتكون من طبقة أو عدة طبقات متصلة مع بعضها البعض. هنا لدينا موضوع الأملاح، ولكن لما نتكلم عن الأملاح هنا؟ الأملاح حينما نذهب إلى البحر الميت نجد أن الأملاح تتواجد هناك بشكل كبير. لما؟ الأملاح تتواجد في البحر الميت بشكل كبير نظرا لدرجة الحرارة العالية في تلك المنطقة، مما يؤدي إلى تبخر المياه وبقاء الأملاح. إذن كما ذكرنا في الفصل السابق من طرق فصل المخاليط، كانت لدينا الفصل بالتبخير. الفصل بالتبخير هي الطريقة التي تفصل الأملاح في البحار عن المياه. هنا نجد لدينا تجمع الأملاح على الشواطئ. هذه الشواطئ معززة بالأملاح والصخور الملحية. هنا تم تبخر الماء وبقي لدينا الأملاح. وهنا لدينا ملاحات البحر الميت على اليسار. هذه الملاحات التي تستخرج الملح من البحر الميت. وطبعا الأملاح لها فوائد عظيمة وفوائد عدة، أهمها أنها تدخل في طعامنا، وتستخدم أيضا الأملاح ليست فقط من البحار والمحيطات، وإنما يتم الحصول على الملح من مصائد الملح الموجودة في باطن الأرض أو الموجودة في المياه الجوفية. من خلال ضخ الماء إلى باطن الأرض تذاب الصخور الملحية فيصبح الماء محملا بالأملاح، يسحب الماء المالح، ومن ثم يتم تبخير الماء للحصول على الأملاح. ونهاية يجب أن نتكلم عن قطاع غزة، فهو يواجه العديد من المشاكل بالنسبة للمياه. الضخ الجائر للمياه الجوفية تعد من أهم المشاكل التي يتعرض لها الماء في قطاع غزة، تلوث مصادر المياه وتسرب مياه البحر المالحة إلى المياه الجوفية. أتمنى أن تكون